فإلى كل مكروب كلمات لا تثبت أمامها عظائم الكروب. في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا حزبه أمر قال: لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. فإنه ما دفعت شدائد الدنيا وأهوال الآخرة بأعظم من توحيد الله. فمن علق قلبه بالله فرج الله كربته وأذهب الله عنه همه وما أحزنه. والله يذيق العبد مرارة الكسر قبل حلاوة الجبر. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله أإله مع الله قليلا ما تذكرون. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.